الجزء الثاني من المحاضرة بتاعتنا بالنسبة لعمل الكارديوفاسكولار هنتكلم فيها على 3 موضوعات: heart sounds, jugular venous pulse curve and radial artery pulse curve. موضوعات سهلة إن شاء الله وبسيطة. الأول نبدأ نشوف الهارت ساوندز. الهارت ساوندز دي عبارة عن إيه يا جماعة؟ طبعا احنا بنسمعها باستخدام السماعة اللي احنا اتفقنا اسمها ستيثوسكوب. اهيت قلنا كلمة ستاث دي يعني شست وسكوب يعني مونيتورنج. نورمالي انا في عندي 4 هارت ساوندز من اول S1 لحد S4. السماعه العاديه بنسمع اول 2 ساوندز بس، S1 and S2. S1 audible، S2 audible بالسماعه. S3 ممكن اسمعه في الاطفال، لان الاطفال بيبقى عندها نارو شست والهارت بتاعهم بيبقى مور اور ليس سوبرفيشال، فممكن اسمع الاس 3. لكن في الادلت ما بسمعش الاس 3. لو سمعت الاس 3 معناها ان الشخص ده عنده مشكله بنسميها جالوبريزم، تاخدوها ان شاء الله في الكارديولوجي، بيبقى عنده هارت فيلير مثلا. يعني نورمالي انا ما بسمعش اس 3. اس 4 طبعا ما بيتسمعش. يبقى الفيرست والسكند هارت ساوندز دول اللي انا نورمالي بسمعهم. ال4 ساوندز دول ممكن اسمعهم بحاجه اسمها الفونوكارديوجرام، اللي هو جهاز الموجات الصوتيه اللي موجود على الهارت، اللي هو الايكو، بيبقى له سماعه كده اسمها الفونوكارديوجرام. لكن بالسماعه العاديه انا بسمع الفيرست والسكند فقط لا غير. تعالوا بقى نشوف يا جماعه يعني اصلا ايه الهارت ساوندز. انا ليه بسمع الهارت ساوندز؟ الهارت ساوندز ده يا شباب عباره عن ريكورد للميكانيكال اكتيفيتي اوف ذا هارت، اللي هي الكاردياك سايكل. احنا خدنا الكاردياك سايكل عباره عن كاردياك سيستول اللي بيعدي ب3 مراحل: ايزومتريك كونتراكشن فيز، ماكسيموم ايجكشن فيز، ريديوس ايجكشن فيز، ثم البروتودايستوليك فيز، وبعدين الكاردياك ريلاكسيشن بقى اللي هو برضه 3 مراحل: ايزومتريك ريلاكسيشن، ماكسيموم فيلينج اند ريديوسد فيلينج فيزز. دي السايكل. الميكانيكال تشينجز اللي بتحصل للهارت اثناء السايكل هي دي اللي بتؤدي الى سماع الهارت ساوندز. يعني ايه ميكانيكال تشينجز؟ يعني انقباض العضلات بتاعه الاتريوم والفنتريكل، ده ماسكولار كومبوننتس. ضخ الدم في البلمونري ارتري والاورتيك والاورطه، ده فاسكولار كومبوننتس. قفل الصمامات، كلوجر اوف ذا فالفز، اللي هم السيميليونر فالفز و اللي هي الاورتيك والبلمونري طبعا، والميترا والترايكاسبيد اللي هم البايكاسبيد فالفز. قفل الصمامات وليس فتح الصمامات. الباب يا جماعه، الباب بتاع الاوضه بتاعتك لو سليم انا مش هسمع صوت للفتح لكن هسمع للقفل. يعني الصمام لو سليم ما فيهوش ستينوزس مثلا، فتح الصمام ما يدينيش ساوند، لكن قفل الصمام خلي بالك الكلوجر اوف ذا فالفز هو اللي بيديني ساوندز. يبقى الميكانيكال تشينجز دي اللي بتسمعني الهارت ساوندز، اللي هم ال3 حاجات اللي قلت لحضرتك عليهم دول: ماسكولار انقباض العضلات، فاسكولار ضخ الدم، فالفولار اللي هو قفل الصمام. فطبعا يعني منطقيا لو انا حطيت 3 كومبوننتس دول جنب بعض هيبقى مينلي الفالفولار كومبوننت. يعني خلي بال حضرتك معايا، قفل الصمام بيديني صوت، انقباض العضله بيديني صوت، ضخ الدم بيديني صوت. لكن لو انا حطيت ال3 دول جنب بعض هيبقى المين كوز هو الفالفولار. هو قفل ايه يا جماعه؟ قفل السيميليونر فالفز وقفل البايكاسبيد فالفز. تعالوا نشوف بقى الكلام ده ازاي. انا قدامي مثلا الهارت، انا عارف ان السايكل عباره عن سيستول، قلنا اللي هي بتعدي ب3 مراحل: ايزومتريك كونتراكشن، ماكسيموم ايجكشن، ريديوس ايجكشن. الدايستول اللي هو 4 مراحل: بروتو دايستوليك، ايزومتريك ريلاكسيشن، ماكسيموم فيلينج اند ريديوسد فيلينج فيزز. تعالوا بقى نشوف التغيرات ده يا جماعه. اول فيز عندي هو السيستول، الكاردياك سيستول. خد بالك معايا، انا عندي الدم نزل فين؟ في البوز فنتريكلز. الفنتركل بقى هيبدا ينقبض عشان يضخ الدم. فاكرين لما قلنا في السايكل الدم الفنتركل دلوقتي 3 مشاكل. المشكله الاولى ان الصمامات دي كانت مفتوحه، اللي هو الميترال والبايكاز، اللي هو الميترال والترايكازبيد. المشكله الثانيه ان الاورطه والبلمونري كانوا مقفولين. المشكله الثالثه ان الضغط جوه الفنتركل كان زيرو، يعني اتموسفيريك. في الحاله دي اول فيز من الكونتراكشن كان اسمه ايزومتريك كونتراكشن فيز او ايزو فوليومتريك كونتراكشن فيز. اللي بيحصل فيه يا جماعه ده فنتركل كونتراكت ايزو فوليومتريكالي، فكان يعلي البريشر جواه من 0 ل 80. فاول ما يعليه من 0 ل 80 كان يتقفل الفالفز دي اهم، يتقفل البايكاسبيد فالفز اللي هو الميترال اند ترايكاسبيد فالفز. قفلت الفالفولار دي يا جماعه تديني الفيرست هارت ساوند او الفالفولار كومبوننت بتاع الفيرست هارت ساوند. يبقى انا بسمع الفيرست هارت ساوندز بدايه الاس 1 اهو. الاس 1 معايا هو ده بدايه الكاردياك سيستول او الفنتريكولار سيستول.
لانه بسمعه في الايزومتريك كونتراكشن فيز. يجي الفيز اللي بعده الماكسيموم ايجكشن، هيبدا بقى الفنتركل ينقبض، يبقى انقباض الفنتركلز هيديني الماسكولار كومبوننتس، ويضخ الدم في الاورطه والبلمونري ارتري، يبقى ده اسمه الفاسكولار كومبوننت. لكن طبعا منطقيا يا شباب انا لسه متفق مع حضراتكم حالا مين هو المين كومبوننت؟ هو الفالفولار. اذا الفيرست هارت ساوندز بقى يا جماعه لما نيجي نتكلم عنه، الكوز اللي هو الكلوجر اوف ذا اي في فالفز ات ذا بيجيننج اوف ذا سيستول. التايمنج في السايكل بسمعه في بدايه السيستول اللي هو الايزومتريك كونتراكشن والماكسيموم ايجكشن فيز. الديوريشن 15 من الثانيه. الكاركتر لو بيتش ساوند، لو بيتش ساوندز يعني صوت غليظ زي صوت الرجاله، او لو فريكونسي ساوندز ده هناخدها ان شاء الله في السبيشال سنس. بيتش او الفريكونسي اللي هو التردد، صوت غليظ لو فريكونسي، صوت رفيع اللي هو الهاي فريكونسي. طيب بسمعه فين؟ هو طبعا انا بسمع السماعه على القلب في اي مكان، بس احنا بنقول ايه؟ في اماكن اسمها اوسكالتاتوري ارياز يا جماعه. اوسكالتاتوري اريا ملهاش علاقه بالاناتوميكال ارياز. انا دلوقتي عايز اسمع قفله الميترال فالف وقفله الترايكاسبيد فالفز، يبقى حط السماعه على الصوت في اتجاه قفل الميترال فالف، وحط السماعه في المكان اللي في اتجاه قفل الترايكاسبيد فالف، عشان كده بنسميها اوسكالتاتوري اريا. ده هقول لكم في الاخر. تمام؟ يبقى ملهاش علاقه بالاناتوميكال اريا. طب بالنسبه للريليشن بقى للكاردياك سايكل، قلنا ان ده بدايه الاس 1، بدايه الفيرست هارت ساوند. يبقى الكلينيكال سيجنيفيكانس اللي عندي هو indicates the onset of the ventricular systole. كلير ساوندز لما تسمع الفيرست هارت ساوند كويس معناها ايه يا جماعه؟ معناها ان الصمامات سليمه، الميترال سليم والترايكاسبيد سليم. تمام؟ والهارت فانكشننج مايوكارديوم، لان معناها ان الكومبوننتس اللي انا قلتها دي كلها سليمه. طيب وصلنا لحد فين؟ وصلنا لحد الماكسيمم ايجكشن فيز. طيب اجي الفيز اللي بعده ريديوز ايجكشن فيز، ما بسمعش فيه ساوندز. اجي الفيز اللي بعده بقى اللي هو بدايه الريلاكسيشن، البروتودايستوليك فيز. ايه اللي كان بيحصل في نهايه البروتودايستوليك فيز؟ العكس بقى يا جماعه، كان بيحصل ايه بقى؟ ان هتتقفل السيميليونر فالفز. انا دلوقتي الفنتركل عايز يتملى بالدم، فالاتريوم في فينوس ريتيرن، كونتينوس فينوس ريتيرن اهو هنا وهنا، فالضغط جوه الاتريوم هيبدا يزيد. لما يتخطى الضغط جوه الفنتركل هتتفتح الفالفز، وانا اتفقت مع سيادتك ان فتحه الفالفز ايه؟ مش هتدينا اي ساوندز. لكن انا في المرحله الاولانيه اللي هي الايزومتريك ريلاكسيشن لسه ستيل الفالفز مقفوله. الضغط في الاورطه والضغط في البلمونري ارتري ما بيوصلوش لصفر، لكن الضغط جوه الفنتركلز الاثنين بقوا زيرو. في الحاله دي هيتقفل مين اللي هيتقفل بقى؟ السيميليونر فالفز. قفله السيميليونر فالفز اللي هم الاورتيك والبلمونري هيسمعني السكند هارت ساوندز. يبقى الفالفولار كومبوننتس. يبقى انا بسمعه فين يا جماعه؟ بسمعه في نهايه البروتودايستوليك فيز اللي هو بدايه الايزومتريك ريلاكسيشن فيز اللي هي بدايه الفنتريكولار دايستول. يبقى احنا لما نيجي نبص اهو السكند هارت ساوندز، الكوز هو كلوجر للسيميليونر فالفز at the beginning of diastole اللي هم مين؟ الاورطه والبلمونري فالفز. تايمنج بسمعه في الايزومتريك ريلاكسيشن فيز. الديوريشن هو اقصر من الفيرست هارت ساوندز 12 من الثانيه، لكن الكاركتر هاي بيتشد، هاي فريكونسي ساوند، صوت رفيع. بسمعه فين؟ اتفقنا طبعا اول اوفر ذا هارت، لكن احسن مكان اسمعه على الاورتيك اريا والبلمونري اريا، وهقولها لكم برده في نهايه المحاضره ان شاء الله. تمام. يبقى انا دلوقتي خلي بالك كده معايا بقى كلينيكالي، الاس 1 هو بدايه الفنتريكولار سيستول، الاس 2 هو بدايه الفنتريكولار دايستول. يبقى الديوريشن ما بين الاس 1 للاس 2 دي الديوريشن بتاعت السيستول. الديوريشن ما بين الاس 2 والاس 1 هو الزمن الدايستول. تمام؟ يبقى دي الفتره طبعا زي ما انت شايف هو مديك فتره الدايستول اطول من فتره السيستول، لان دي انا عارفها طبعا من السايكل. لو الهارت ريت 70 دقه في الدقيقه هيبقى السيستولي 3 من 10 من الثانيه، والدايستول 5 من 10 من الثانيه، لان السايكل كلها 8 من 10 من الثانيه. تمام. يبقى انا لما اجي بقى للكومباريزون، ملخص الكلام اللي انا قلته ما بين الفيرست والسكند هارت ساوندز، الفيرست هارت ساوند سببه قفله الايفي فالفز، السكند هارت ساوند سببه قفله السيميليونر فالفز. التايمنج بس بسمع الفيرست هارت ساوند مع بدايه السيستول، بسمع السكند هارت ساوند مع بدايه الدايستول. الديوريشن الفيرست هارت ساوند 15 من الثانيه، السكند هارت ساوند 12 من الثانيه. السايت اوف ذا هيرنج اول اوفر ذا هارت، اول اوفر ذا هارت في الاثنين، لكن بيست ان انا اسمع الفيرست هارت ساوندز عند الميترال ترايكاسبيد ارياز، واسمع السكند هارت ساوندز عند البلمونري والاورتيك اريا. الكاركتر الفيرست هارت ساوندز لو فريكونسي لو بيتش ساوندز بسمعه بالكوم بتاع السماعه،
والسكند هارت ساوندز هاي بيتشد بسمعه بالديافرام بتاع السماعه. لكن يعني دي حته كبيره عليكم شويه. المهم ان انا بسمع ده التراكتور ده لو بيتشد لكن ده هاي بيتشد ساوند. الريليشن بقى للكاروتيد بالز، خد بالك انت لما حته كلينيكال كده، انت لما تيجي ان شاء الله في تاخد كارديولوجي صعب قوي انك تقدر تميز وانت طالب ما بين الفيرست والسكند هارت ساوندز، يعني محتاجه خبره كبيره، يعني تبقى راجل كارديولوجيست كده متخصص ان انا يعني افرق بالزمن او ان انا افرق بالكاركتر، صعب قوي بالسماعه العاديه اللي بنسمع بيها. فاحنا عشان تسهل لك الموضوع حط ايدك على الكاروتيد ارتري، الانترنال كاروتيد، حس البلسيشن بتاع الانترنال كاروتيد. خد بالك معايا بقى، ريش ده كاروتيد بالس. الصوت اللي تسمعه يا جماعه مع رفعه البلس انت حاطط ايدك على الكاروتيد، فمعنى ان البلس بتاع الكاروتيد ان انا احسه تحت ايدي معناه ان الفنتركل انقبض. يبقى انا الصوت اللي انا اسمعه مع رفعه البلس ده الاس 1. الصوت اللي انا اسمعه مع نزله البلس بتاع الارتري هو الاس 2. اس 1 مع الاس 2. اوكي، ده عشان اقدر افرق ما بين الفيرست والسكند هارت ساوندز. طيب الثيرد هارت ساوندز، اتفقنا ان الثيرد هارت ساوند ده انا ما بسمعوش نورمالي بالسماعه العاديه، ممكن اسمعه بالفونوكارديوجرام، ممكن اسمعه في الاطفال زي ما اتفقت مع حضراتكم لان لهم نارو شيست اند سوبرفيشال هارت. طيب احنا كنا وصلنا عند الايزومتريك ريلاكسيشن فيز اللي هو السكند هارت ساوندز. نزول بقى الدم يا جماعه من الاتريا للفنتريكل اللي هو الماكسيموم فيلينج فيز يسمعني الثيرد هارت ساوند. فمنطقيا طبعا نزول الدم مش هسمعه يعني اثناء الفنتريكولار فيلينج، الايرلي فنتريكولار فيلينج طبعا. يجي بقى اخر فيز في السايكل اللي هو الاتريال سيستول يديني الاس 4 اللي هو الفيرست الفورث هارت ساوندز بسبب الايه الاتريال كونتراكشن. يبقى ده بسبب الاتريال اللي هو اخر فيز في السايكل، اتريال سيستول، يبدا ينقبض الاتريم عشان ينزل لي 30% من الدم اللي ما نزلوش باي ذا افكت اوف ايه اوف سكشن. يعني بص يا جماعه كده من الاخر، الفيرست هارت ساوندز في فالفولار كومبوننت وماسكولار كومبوننت وفاسكولار كومبوننت، ده الفيرست، ووزعهم بقى على بقيه الساوندز. السكند هارت ساوندز فالفولار بس، الثيرد هارت ساوند فاسكولار بس، الفورث هارت ساوند ماسكولار فقط. اتفقنا؟ تمام. اتفقنا خلاص. الفيرست هارت ساوند ده الوحيد اللي سيستول اهو ما بين الفيرست والسكند، لكن السكند والثيرد والفورث كلهم بسمعهم في فتره الدايستول. دي الهارت ساوندز. طيب بسمعهم بقى فين؟ ايه الاماكن اللي انا بسمعها فيها؟ هنقولها يعني باختصار كده. في عندي حاجه اسمها يا جماعه مايترال اريا وترايكاسبيد اريا اورتيك اريا بالمونري اريا. تمام؟ انت عارف من الاناتومي ان دي اسمها الاسترنال انجل. اوكي، يعني عندي دي المانوبريوم بتاعت الاسترنم، ودي الاسترنال انجل هو الاليفيشن اللي موجود عندي. جنب الاسترنال انجل السكند انتركوستال سبيس او السكند ريب. بص بقى معايا، رايت باراسترنال لاين، هنا هسمع قفله الاورتيك فالف، بيست اريا نسمع فيها قفله الاورتيك فالف. رايت يا جماعه مش ليفت، لان قفله الصمام لما بيتقفل بيديني ساوند في الاتجاه ده، يبقى انت حط السماعه في اتجاه الساوند. قفله البلمونري السكند ليفت انتركوستال سبيس، يبقى ده البلمونري فالف. طيب قفله الترايكاسبيد هنا عند اللور بوردر بتاع الاسترنوم، قفله ده ترايكاسبيد فالف، احسن مكان اسمع فيه الترايكاسبيد فالف. طيب قفله الميترال فالف السكند ليفت انتركوستال سبيس، الميد كلافيكولار لاين سكند، انا ام سوري، الليفت فيفث انتركوستال سبيس ميد كلافيكولار لاين، بعد ده الثاني الثالث الرابع، ادي الخامس اهو، في بس بيكون اللاين اللي عندي اللي هو ميد كلافيكولار، يبقى يعني عند الايبكس بتاع الهارت، ده الميترال فالف. يبقى دول الاربع اماكن اللي الدكتور بيحط عليهم السماعه عشان يسمع قفله الصمامات. لو في اي مشكله في الاورتيك فالف هتبان هنا كويس قوي، البلمونري فالف تبان هنا كويس قوي، الترايكاسبيد فالف تبان هنا، الميترال فالف تبان هنا. لكن طبعا انت بتحط السماعه في اي مكان هتسمع الهارت ساوندز عادي خالص. تمام؟ فدي اللي بنسميها يا جماعه اوسكالتاتوري ارياز، ملهاش علاقه بالاناتوميكال ارياز. ده انا شرحتها لحضراتكم دلوقتي حالا. الجزء الثاني من المحاضره بتاعتنا هنتكلم فيه على حاجه اسمها جاجولار فينوس بالس كيرف اند ويف فورم، والشكل بتاعي عباره عن ايه. لما نيجي نبص اناتوميكالي، طبعا انا عندي دول الجاجولار فينز، ده الانترنال جاجولار، ده الاكسترنال جاجولار. اناتوميكالي بيتحدوا مع بعض ويكونوا الكون جاجولار، الجوين مع الانوينيد فين وبيكونوا يا جماعه السبيريور فينا كافا، اللي بيفتح فين السبيريور فينا كافا؟ في الرايت اتريوم. يبقى منطقيا
ان البريشر تشينجز اثناء الكاردياك سايكل اللي بتحصل في الرايت اتريوم هتنعكس على الجاجولار فينز لانها فينز قريبه من الرايت اتريوم. يبقى انا ايه يا جماعه؟ بجيب كانولا قناه ورديه كده بحطها هنا في الفينز واوصلها على روتيتنج درام، هتبدا ترسم لي التغيرات اللي بتحصل في الجاجولار فينز اللي هي نتيجه التغيرات اللي بتحصل فين؟ في الرايت اتريوم اثناء الكاردياك سايكل. فهيديني بقى الويفز اللي هنتكلم عنها حالا دلوقتي. اهو شوف ده شكل اناتوميكالي اهو، ده انا عندي الجاجولار فين الاكسترنال جاجولار ما شاء الله باين واضح خالص اهو، وده اللاين بتاع الانترنال جاجولار. ممكن ان شاء الله يشتغل عنايه لما بيجي يركب سنترال لاين كانولا بيركبها هنا في الانترنال جاجولار بياخد البوزيشن ده بالظبط. يديني بقى الويفز اللي قدام حضرتك دول عباره عن 3 اسcending ويفز اللي هم الاي والسي والفي، و3 descending ويف اللي هو الاكس والاكس داش اند واي، وهم سهلين جدا ما فيهمش مشكله خالص. تعالى كده معايا، انا عندي اهو يا جماعه، لو انا عندي ده الرايت ده السبيرو فينا كافا اهو، اتفقت مع حضرتك ده الكيفا سبيرو فينا كافا، وادي الجاجولار فين اهو اللي انا هعمل ريكوردنج بتاعه اللي فاتح فين؟ في الرايت ايه؟ اتريوم، وادي الرايت فنتركل. ده الرايت فنتركل، يبقى الصمام اللي عندي هنا اللي هو مين؟ الترايكاسبيد فالف. اول فيز انا اتكلمت عنده في السايكل اللي هو الاتريال سيستول. الاتريوم لما ينقبض عشان الدم يا جماعه ما يرجعش تاني على الكيفا، الكيفا بيبقى داخل سبيرو فينا كيفا داخل جوه الاتريوم بالمنظر ده، فينقبض يقفل الاورفيس بتاع السبيرو فينا كافا هنا كده، فبالتالي الضغط جوه الكيفا هيزيد لان مفيش فيناس ريتيرن، مفيش دم راجع. طالما الضغط جوه الكيفا هيزيد يبقى الضغط جوه الجاجولار فين هيزيد، فيديني ريكوردنج الاول ويف اللي هي الاي ويف اهي. الاي ويف اللي بتتكون من ascending line and descending line بالمنظر ده كده. يبقى الاي ويف بتمثل الاسcending لاين بتاعها الاتريال سيستولي، انقباض الاتريوم، فقفلت الاورفيس بتاع السبيرو فينا كافا، فادى الى فينس انجورجمنت يعني احتقان للدم اللي موجود في الكيفا، مفيش فينس ريتيرن راجع، فبالتالي الضغط زاد. يجي بعد كده يا جماعه، يجي بعد كده الاتريال دايستول، لان هو الاتريال سيستول ديوريشن 1/10 من الثانيه بس. يجي بعد كده الدايستول، انا ما شرحتوش في السايكل ليه؟ لان انا قلته ضمنيا مع الفنتريكولار سيستول، في الوقت اللي الفنتريكل يبدا فيه ينقبض بيكون الاتريوم فوق ريلاكسيشن. العكس بقى، هتتفتح الفتحه دي كده اهو، وبالتالي الدم هينزل من هنا لهنا كده، هينزل الدم، فالضغط جوه الكيفا هيبدا يقل، وبالتالي الضغط سبيرو فينا كافا الضغط جوه الجاجولار فينا هيقل، فيديني الديسنت اللي هو الاكس ديسنت. واضح كده يا جماعه؟ يبقى الاي خلي بالك معايا، الاي بتمثل اتريال، خلي بالك اتريال ايه بقى يا جماعه؟ ديبولاريزيشن تبقى غلط لان انا هنا بعمل ريكوردنج للميكانيكال تشينجز، يبقى الاتريال سيستول، والديسندنج لاين بتاعها بيمثل اتريال دايستول. تمام. يجي الفيز اللي بعده بقى، خلاص انا عندي الدم نزل فين؟ من الاتريم هنا للفنتركل، تمام، اتفتحت عندي الترايكاسبيد فالف، هيبدا الفنتركل ينقبض. اول فيز في الانقباض بتاع الفنتركل هو الايزومتريك كونتراكشن فيز، فلما الايزومتريك كونتراكشن فيز هيحصل هيتقفل الترايكاسبيد فالف، فلما يتقفل الترايكاسبيد فالف فاكرين كان بيحصل له بالجنج جوه الرايت اتريوم كده، يبقى الضغط جوه الرايت اتريوم هيبدا يزيد شويه، وبالتالي ينعكس على الكيفا وينعكس على الجاجولار فين، يبقى يبدا يديني السي ويف كده اهي السي ويف. يبقى السي ويف بتمثل ايه يا جماعه؟ بتمثل الايزومتريك كونتراكشن فيز. تمام كده؟ برضو بتتكون من ascending لاين وديسندنج لاين اللي هو السي ثم الاكس داش او الاكس برايم. طب الاكس داش العكس بقى، القصب اللي كان بالجنج ده يبدا يرجع لمكانه تاني هنا، والفنتركل هيبدا ينقبض عشان يضخ الدم في البلمونري ارتري، فيبدا ينزل الفالف لتحت، فلما ينزل الفالف لتحت فبالتالي المساحه بتاعت الاتريوم هتزيد، وبالتالي الضغط فيها هيقل والضغط في الكيفا هيقل، فيديني الاكس برايم. تمام، او الاكس داش. يجي الفيز اللي بعده اللي هو كان بعد الماكسيموم ايجكشن الريديوس ايجكشن، ثم بعد كده يبدا بقى الفنتركل يحصل له ريلاكسيشن، الايزومتريك ريلاكسيشن فيز، هيبدا الضغط في الاتريم يزيد بسبب الكونتينوس فينوس ايه؟ ريتيرن، فيديني الفي، ثم يجي بعد كده الماكسيموم فيلنج نزول الدم يديني الواي، يبقى الفي في فينوس ريتيرن، ثم الواي اللي هو الفيلنج. يبقى انا كده عملت اهو 3 اسcending ويفز الاي والسي والفي، و3 descending ويفز الاكس واكس داش والواي. ده اسمه الجاجولار فينوس بالس كيرف. نفس الفكره بالظبط بس هعملها بقى في الليفت سايد.
هعملها على الجانب الشرياني على الارتري. انا عندي ده الريديال ارتري اهو، الريديال ارتري تمام. هحط برده فيه كانولا واوصلها بجهاز اللي هو روتيتنج درام، هيديني المنظر اللي قدامك ده يا جماعه. طبعا انا هنا متصل بمين؟ بالليفت فنتركل تمام. يعني انا كنت في الجاجولر متصل بالرايت سايد، الرايت اتريوم، هنا بقى الليفت فنتركل تمام. يبقى انا على الجانب الشرياني. لما يجي الفنتركل ينقبض في الماكسيمم ايجكشن فيز، خلي بالك معايا، البلس اللي انا بحسه يا جماعه في ريديال ارتري هو ويف وليس بلود. ويف وليس بلود، صح ولا انا غلطان؟ يعني ايه؟ سرعه البلس 6 متر في الثانيه، سرعه الدم نص متر في الثانيه. يعني البلس ويف لما الفنتركل ينقبض بيعمل ويف انه يفتح الشريان الاول عشان الدم يجي بعد كده. خدت بال حضرتك؟ يبقى اذا البلس الويف اللي انا بحسها دي هي بلس ويف وليس بلاد ويف. الكيرف اللي يطلع قدامك ده هو شبه الاورتيك بريشر تشينجز اللي خدناها في السايكل بالظبط، تيبيكال تمام. كنا قلنا ايه بقى؟ خلي بالك معايا، اول فيز هو ايزومتريك كونتراكشن فيز، انا لسه ما ضختش، انا كل القصه ان الفنتركل انقبض ايزومتريكالي. ثم يجي بعد كده الماكسيمم ايجكشن فيز، هيبدا الفنتركل يفتح الاورتيك فالف ويضخ الدم. خلي بالك بقى معايا، على ما الويف توصل للارتري الضغط يعلى من كام؟ الدايستوليك كان 80 يعلى للسيستوليك اهو. يبقى هو ده البلس بريشر اللي لسه كنا قايلينه في المحاضره اللي فاتت، الدايستوليك بلاد بريشر اللي هو 80، السيستوليك كام يا جماعه؟ 120. رفع لي من 80 ل 120، يبقى ده الفرق ما بين الاثنين اللي هو البلس بريشر. هذا الويف ده اكشوالي هي بعد ما الفنتركل بدا ينقبض ب 2 من 10 من الثانيه. ليه بقى يا دكتور؟ سهله خالص، لان اول فيز في الانقباض اللي هو الايزومتريك كونتراكشن كانت 15 من 100 من الثانيه، لسه مفيش ويف طلعت في الريديال ارتري. وعلى ما النبضه تطلع من الفنتركل توصل للريديال ارتري بتاخد 5 من 100. يبقى لما تضيف ال 15 زائد ال 5 من 100 يديني 20 من 100 من الثانيه. تمام كده؟ تمام. يبقى ده اسمه الاسندنج لم. تعالى بقى في الديسندنج لم، هيبدا الفنتركل يعمل ريلاكسيشن، فهيتقفل الاورتيك فالف، الاورتيك فالف بالج شويه جوه الفنتركل كده، فيبدا الضغط يا جماعه يبدا يقل. يبقى اول جزء عندي هنا بسبب الكلوجر بتاع الاورتيك فالف، ثم بسبب الالاستيك ريكويل بتاع الاورطه زي ما قلنا قبل كده في السايكل، الوايند كيسل افكت. الالاستيك ريكويل يبدا البلس يعلى سنه صغيره، فاعمل لي نوتش اسمها دايكروتيك نوتش او الانسيزوره. ثم بعد كده ايه اللي بيحصل يا جماعه؟ طبعا يبدا الضغط يقل بسبب الاسكيب اوف ذا بلاد فروم ذا اورتا تو ذا بريفرال سيركيوليشن، لان انا لسه ما ضختش دم. يبقى هو لمب سهل خالص او كيرف سهل خالص. الكيرف اللي قدامك ده يا جماعه اسمه سفيجموجرام، لان سفيجمو يعني ارتري. الكيرف اللي خدناه بتاع الجاجولار، معلش انا نسيت اقول لكم عليه، اسمه فليبوجرام، لان كلمه فليبو دي يعني فين. يعني عارف لما بقول واحد عنده انفلاميشن في الفين بقول فليبايتس، يبقى فليبوجرام ده الجاجولار فينس بالس كيرف، لكن السفيجموجرام ده الريدال ارتري بالس ايه؟ بالس كيرف. هو سهل خالص. الاناكروتيك لامب او الاسندنج لامب بتمثل السيستول، الدايكروتيك لامب او الديسندنج لامب بتمثل الدايستول. بس الديسندنج لامب ما هوش سموز، هو ويفي، ان انا بطلع وبعدين ببدا انزل واطلع سنه صغيره وبعدين انزل مره ثانيه. الطلعه الصغيره دي بسبب الالاستيك ريكويل اللي حصلت في الاورتا اند بريفرال ارتريز. تمام. ماشي يا جماعه، ده الجزء الثاني بتاع المحاضره بتاعتنا. هنكمل بعد كده بقى الجزء الثالث اللي هو الاي سي جي. شكرا والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.